قاری المقری حضرت قاری حسنین بشر سے مدرس جامع تجوید و قرآن شیدو عقید راشی خلی پر کرنم آواز کی تلاوت کرنا چاہوں گے محترم جناب قاری حسنین بشر صاحب.
والله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض. ما شاء الله. ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. ما شاء الله. والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره
فقد